فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي. الله فيهم يا لهوي كده؟ يا لهوي. لا مش كده، فين الدلع؟ يا لهوي.